صباح الخير عليكم، كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. يلا قلت لكم صباح الخير حيت فاش كنوض ما كنحملش نبقى نهضر بزاف. لبست دغيا اليوم، عندي جلبه ديال الاريج، بغيت كنفطر على خاطري حتى تلاقيت الوقت دغيا فات، بديت كنسربي دغيا بدلت الاريج حتى هي، ودابا كنلبس في السبر ديالتي وهنا خارجه. الجو زوين، كانت كتصب الشتا البارح. باش ندور لكم الكاميرا ولكن خسرت لي الكاميرا ديال اللوط، خسرت لي داكشي علاش ما الجو غزال فازكه الارض كتحمق. يلا وصلت كيبانوا العيالات خارجين، باقي ليله تعطلت. اليوم كيكون عندنا السوق الاسبوعي، كيكون اليوم على الاربعاء كيكون عندنا السوق. قلت زعما ندوزها بكري وباقي نمشي للسوق ندور، باغا نشوف شي يسرت ليا الوقت ولا لا. جيت لقيت بعدا قربت نوصل قربت توصل النمره ديالي. يلا مع جرس اللي شد ليا النوبه، شد ليا النمره بما لحقت عليه. عندي النمره 25، تلاقيتهم دابا في 20، يعني ما بقى والو، انا كنتسنى. رجنيسات شوف هاد الجلبه كتكون الجلبه تاع 3 شهور دابا، كنت درت لها ديال شهرين. في الحقيقه جاتها قاصحه شويه حيت داروها لها في رجلي، دابا ما عرفتش متى غيديروها لها، فين غيديروها لها زعما. يلا دقيت ليها الجلبه، خرجت دابا. السوق كاين حدا السبيطار، فين دقيت ليها الجلبه كتبكي مسكينه بقات فيا الحبيبه د مامي. غنقطع الشانطي دابا غادي نمشي للسوق، ناخد شي حاجه خفيفه ماشي غادي ندور فيه بزاف. ناني نصور لكم السوق الاسبوعي ديالنا كيفاش داير. انا وصلت دابا السوق، نتقدى شي حاجه، نبدا واحد الطبسيل خاصني ضروري على حسب سباكيتي ما كنلقاش فين نحطها. ما نقدرش نصور لكم بزاف حيت شدني عامره، في الحقيقه ما نقدرش نصور الناس. صافي اريسات تقشيره السريه غليظه 140، تقشيره السريه غليظه 140. زعما كاين يتشاف هنا، نوريكم اشنو كاين مره اخرى ان شاء الله، وغادي نصور لكم داكشي بالتفاصيل. هذاك واقيلا فتناه، والله الا فتو. يلا رجعوا. بقيت ملاهيه في داكشي كنشوف ونسيت علاش جيت عند هذا باش ناخذ شي حاجه خاصاني الكوزينه. انا دابا يلا دخل الدار، ما كاين غير جري الخضره هنايا محطوطه. تقدى راجلي فاش شد ليا النمره مع الصباح نحل الشرج باش يبان شويه ديال الضو. قلت لكم تقدى راجلي في الصباح وجاب الخضره. دابا غادي نصب الغدا، هو الاول غادي ندير غير العدس دغيا عاد باش نقاد الخضره. حطيت هنا قزبر مفنوف، غادي نقرب دابا البصله. ندير معها حتى الثومه، الغدا ديال الزربه. جري انت راجلي خدام في العشيه وكيدخل مع 1:30 11:30 هادي دغيا الوقت كدوز. قلت ارا ندير غير العدس، هو اللي ساهل دغيا كيوجد.
الحقيقه كيحمقني انا العدس بالقتيت، ولكن ما بقاش عندي. هادي كتنفعني بحال هاد المواقف، كنكون زربانه زوينه دغيا كتقطع. عندي هنا الهداس دايره غرقات في الماء. غادي ندير دابا البصله لحت كلشي. غادي ندير الكاوش وغنمشي نجيب مطيشه. هي كما قلت لكم الخضره باقا محطوطه هنايا. كيعجبني اليوم على ربان ندير ليهم الصبه في العشيه زعما في الليل. نشعل عليه دابا البوطه. غادي ندير واحد الكاس تقريبا كاس صغير ديال زيت العود. العدس كيبغي زيت العود. وغادي ندير شويه الكمون تقريبا معلقه صغيره. وغادي ندير شويه ديال الخرق وليتي شويه ديال التحميره وشويه ديال البزار. نسيت ما درتش الطريقه ديال الدجاج، قطعتهم ونسيتهم. صافي دابا غادي ندير ليه الماء ونخليه يطيب على خاطر الماء يكون طايب، مديروش الماء بارد. واهم حاجه كنت ننساها هي الملح. كندير غير شويه باش دغيا يطيب، من بعد عاد كنزيد. وغادي ندير المطيشه د الحك. شفتوا هذا كلشي غادي نخليه تيغلي وغادي نزيد عليه الكسكس. نخليه غير كما قلت لكم عاد باش نسد لكم ندوز. دابا نحيد هاد الجبينه ولكن قدامي الخضره نجيب رجل السوق. نشارك معكم اول حاجه داكشي اللي شريت في السوق. اول حاجه غادي نسقط هاد الخضره نديرها في الثلاجه. عاد باش نجيب داكشي اللي شريت نشاركو معكم.
السوق، ما خديتش شي حاجه كثيره. انا مشيت على وديت هذه الثلاجه باش نظم الثلاجه. هذا القاشر خديت وحده للراجل وحده للوسام. خديت هذه السربيته باش نبقى نمسح الماعن، حيت كانت عندي بحالها وتحرقات ليا. نسيت بها داك النهار اللاطا تاع الفران، بغيت نلصق ليا فيها. خديت هادو ها هما ديال الثلاجه باش نطمطم الخضره. خديت جوج بهذا الحجم، وديجا عندي غادي نوري لكم ها هما هادو. كنت هادو خديتهم راه يلاه جبتهم باش نغسلهم. كنت خديتهم من السوق الحاج، هما في الحقيقه عجبوني صحاح. هادو كنت خديتهم ب 260 لا وليت على خرجوا. هادو خديتهم ب 160. هادو هما بحال ولكن هادو كما قلت لكم صحاحين عليهم. خديت هنا قريعات على حسب الزيتون عندي، ولكن ما بقاوش كيتسدوا مزيان. هادو ديال الاطريه معلقه، ولكن انا بغيت من الزيتون بيديروهم في الثلاجه. خديت هادو على حساب شحال من قبل قلت لكم هادو عجبوني. هادو ولا بحال ها هما شوفوا هما راه عجبتني هاد النقشه اللي فيهم هنا. شوفوا كيفاش كيجيو ها هما، كتبان هذه كيفاش عليا من هنا وهكا من هنا. عجبني حتى هما غادي نضمهم كيجيو بهذا الشكل. صافي هادشي اللي خديت. كما قلت لكم انا مشيت على وديت هادو تصدق واخده حتى هادو باش ان شاء الله نضم معكم الثلاجه. غادي ندير فيديو خاص بالثلاجه ماشي اليوم، الفيديو الجاي ان شاء الله وقيله هو اللي غادي نديرو معكم. غادي نمشي عند اريج راه محيحه، غادي نرضعها هي الاولى ونعسها ونجي نحيد عليها هاد الروينه. هاني رجعت لكم ودابا غادي نتغداو. هما في الحقيقه تغدى راجلي مشى لخدمتو وسام ما داخل حتى 3 ولكن حتى هو تغدى. انا من باش سكت ليا اريج من قبيله انا كندوز بها، ما عرفتش واش هاد الجلباجه هذا قاطعه، ما عرفتش مناش. زعما الجلبه ديال شهرين كانت قصح من هكا، دقوا ليها زعما جوج فرجيلاتها بجوج. هذه غير جلني منيه صافي، ولكن ما عرفتش. مهمه طلعت ليها السخانه اصلا. فاش جيت درت ليها القويبه، حيت قالوا لي ملي تمشي للدار ديري لها قويبه راه كتطلع السخانه، ودرتها ليها ولكن ما درت حتى شي حاجه. باقي الكوزينه كما وريتها لكم قبيله، بقيت غير معاها هي اليوم ديالها هي حتى نعست على خاطرها. وجيت دابا نتغدى حتى العدس ها هو. ملي غنتغدى ان شاء الله نجمع هاد الروينه يكونوا في الكوزينه، ونقدر نطلع فيديو هنايا باش ما يجيكمش الطبع. المهم شاركت معكم غديوه كما قلت لكم هذا الاسبوع ان شاء الله كامل غادي نشارك معكم كل خطره اشنو انا كندير في الغدا. ربنا نعطي افكار الناس اللي مشوشه، ماشي انا قلت لكم غنوريكم زعما ماشي انا احسن منكم. تبارك الله العيالات المغربيات راه حاجات كل وحده وشنو كطيب واشنو كتعرف طيب. انا غير غنشارك معكم ديك ديال اش غندير اليوم واش ندير غدا واش غندير. انا غالبا اليوم الاربعاء غالبا كندير غير القطاني. اصلا في هذا البرد هما اللي يليقوا جرائم زعما والله ما كنشكر لكم راسي عجبتني. وهذا شي حاجه نتفرج فيها ولا كنقرا التعليق ديالكم
كنشكركم بزاف بزاف على التعليق والزبينه ديالكم، والله العظيم الا كتفرحوني. ما صورت لكم باقي والو حيت العشيه كامله وحنا خدامين على هاد حديقه الحروف. قادها وسام قالك بيهديها الاستاذه ديالو ديال اللغه العربيه بمناسبه اليوم العالمي للغه العربيه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. الا بغيتوا بحال هكا افكار تخدموا مع وليداتكم قولوها لي في لي كومونتير، عندي بزاف ديال الافكار. نخليكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم. ما صورت لكم باقي والو حيت العشيه كامله وانا كنقاد انا وسام هاد حديقه الحروف بمناسبه العالمي للغه العربيه. قولوا لي كيفاش جاتكم. رجعوا وسام هو اللي قال لي صورها اليوم ماما. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم ونخليكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.